ظاهرة الكلاب البشرية امتى بدأت وفين بالظبط؟ ويا ترى ايه السر ورا انتشارها؟ كل ده هنعرفه في الفيديو بتاع النهاردة، بس ياريت تتابعوا الفيديو للآخر لأني هتشوفوا حاجات أول مرة تشوفوها في حياتكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس. يعني ايه كلاب بشرية؟ وامتى ظهرت بالظبط؟ ظاهرة الكلاب البشرية هي عبارة عن مجموعة من الأفراد بيعرضوا نفسهم للتبني كحيوانات أليفة من خلال الإنترنت، وده مقابل مبلغ مالي ضخم. فبيبدأوا بالتصرف زي الكلاب، يعني بيمشوا على ايديهم ورجليهم وبيلبسوا ملابس شبيهة للكلاب، وكمان بيبدأوا ياكلوا الأكل الخاص بالكلاب. وكانت بداية الظاهرة دي في بريطانيا وانتشرت بشكل كبير جدا بداية من سنة 2020 تقريبا، وبلغ عدد الأشخاص اللي بيقوموا بعمل الظاهرة دي في بريطانيا بس لأكتر من 10,000 شخص، وعشرات الآلاف في دول الاتحاد الأوروبي كلها. في البداية اقتصرت ظاهرة الكلاب البشرية على أشخاص بيلبسوا ويتصرفوا زي الكلاب داخل بيوتهم، ولكن تدريجيا بدأت الظاهرة دي تخرج للعلن، وبدأ يظهر في الشوارع والطرق العامة أشخاص كتير بيسحبوا رجالة ماشيين على ايديهم ورجليهم وبيتصرفوا زي الكلاب بالظبط. وأصبحت الظاهرة سريعة الانتشار في دول كتير زي كندا وأمريكا واستراليا. طيب ايه اللي خلى ظاهرة زي دي أصلا تنتشر بالشكل الكبير ده؟ وإيه يا ترى سبب وجودها؟ البعض بيقول ان اغلب الكلاب البشرية اللي بيتقمصوا دور الكلاب في منهم اللي بيعمل ده لأغراض جنسية، ومنهم اللي بيعمل كده علشان الفلوس، وفي منهم اللي بيفضل انه يعيش حياتين، حياته الطبيعية وحياة الكلاب، وده بعد ما يرجع من شغله اعتقادا منه انه كده بيفرغ اي طاقة سلبية ممكن تكون عنده بسبب ضغوط الشغل والحياة. ويقال ان الظاهرة دي انتشرت في البداية بسبب تعرض اصحابها وهم صغيرين للتنمر والتعنيف وزرع الخوف وعدم الثقة فيهم. علشان كده لقوا ان حياة الكلاب هي الانسب للحصول على ما يسميه المختصين النفسيين بمساحة رأس الكلب. ولكن البعض الاخر قال ان الظاهرة دي لأغراض جنسية او من اجل الحصول على المال، خصوصا وان المبلغ اللي بيتقاضاه الكلب البشري وصل لأكتر من 70,000 دولار. وأشار أطباء علم النفس في جامعة لندن على أن الأشخاص دول مصابين باضطراب الشخصية الاجتنابي، وده من أعراضه القلق والشعور بالعجز والدونية والحساسية الشديدة ضد آراء الآخرين السلبية ليهم. وبعد ما انتشرت الظاهرة دي بشكل كبير جدا في أوروبا، بدأت تنتشر المحلات اللي بتبيع بدل الكلاب ورؤوس الكلاب اللي بيحطها الكلب البشري على راسه بالإضافة للديل كمان. واتطورت صناعة الأدوات الخاصة بالكلاب البشرية، فمثلا بدأوا يصنعوا رؤوس كلاب مزودة بأجهزة لتحريك الودان وتحريك الديل، بالإضافة كمان لعمل أقفاص خاصة مفروشة بيدخل فيها الكلب البشري وبتكون مليانة بالألعاب اللي بتستخدم لإلهاء الكلاب زي العظام الاصطناعية والأغصان أو الأخشاب. وقال أحد المنضمين للكلاب البشرية في تصريحاته لصحيفة جارديان البريطانية إن الكلاب بتعيش حياة مريحة بشكل لا يصدق، وإني مش مطلوب منهم إنهم يشتغلوا أو يتألموا أو حتى يفكروا في المستقبل. وقال كمان أنا كلبي بينام 16 ساعة في اليوم، لكن أنا لو قدرت أنام كام ساعة من غير ما أصحى كل شوية من القلق بكون محظوظ جدا. وبعد زيادة أعداد ظاهرة الكلاب البشرية بالشكل ده، أصبح وجودهم أمر واقع، وده ما أدى لعمل محلات لبيع المستلزمات الخاصة بيهم ووجود مدربين ليهم علشان يدربوهم على إزاي يعيشوا زي الكلاب بالظبط. ومش بس كده، ده كمان بدأوا يعملوا مسابقات للنباح ومسابقة أوروبية على مستوى القارة تحت اسم مستر أوروبا لأفضل كلب بشري. ودي بقى كانت بتعتبر من أغرب القصص والحكايات الحقيقية في عصرنا الحالي. أنا هند التركي ودي قناة حكاوي. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس علشان توصل لكم كل فيديوهاتي.